السلام عليكم اعزائي المشاهدين، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. شكرا على التتبع ديالكم للقناه ديالي والدعم ديالها المستمر. الله يخطيكم عليا. اليوم جيت باش غادي نقدم لكم واحد الوصفه سهله مهله وخفيفه وظريفه، ولكن هي الي افيكاس كما كنقولوا، يعني كتفيد بزاف وبمكونات متواجده عندنا في المنزل ديالنا في المطبخ، ديما متوفرين على هاد المقادير. علاش لا ما نقوموش بهاد الوصفه هذه اللي كتحيد السخانه البارده، سخانه كتحيد الرواح، كتحيد الكحه، البروده، الرجفه، الانفلونزا، الكحه، يعني كاع ديك الحالات المرضيه اللي كتكون في البدايه ديالها. راها زوينه ورائعه جدا. راه منين غادي تجربوها عاد غادي تعرفوا المفعول ديالها الفعال جدا، لانها ما كتخليكم تحسوا بحتى شي عرض من الاعراض ديال المرض، خصوصا مع هذا الجو البارد جدا. الناس كتمرض بزاف وكتحيد حتى الاعراض ديال الحساسيه. كنتمنى انكم تجربوها، راها غادي تفيدكم بزاف. بلا ما نطول عليكم غادي نتعرفوا على المكونات وندوزو نصاوبوها مع بعضياتنا. بالنسبه للمكونات، عندي هنايا الراس ديال معلقه ديال القهوه، وعندي الراس معلقه صغيره ديال القرفه، والعويدات ديال القرنفل، وعندي نص حامضه قطعتها على جوج بالقشره ديالها. بالنسبه للقهوه، الا كانت عندكم القهوه العربيه يعني اللي كتطبخ ديروها، كانت عندكم الاخرى سريعه الذوبان ديروها، ماشي مشكل. وبين قوسين واحد الملاحظه، الا جينا نشوفوا الاغلبيه ديال لي باراسيتامول اللي كنستعملوا باش كنحيدوا بهم السخانه ولا الرواح ولا اي حاجه بحال هكا، يعني داك السيري كامله ديال لي باراسيتامول ولا الادويه ديال الصداع النصفي ديال الشقيقه، كيكون فيهم واحد النسبه ديال الكافيين. هذيك النسبه الكافيين هي اللي كتهدئ لنا داك الالم ديال الراس وكتحيد لنا دوك الاعراض ديال الرشح والزكام. هذه ملاحظه، حتى الا ما كنتوش رادين لها البال، راه منين تشريو شي باراسيتامول غادي تلقاو من المكونات ديالو كاينه واحد النسبه ديال الكافيين هي اللي كتحيد داكشي. هذه كانت ملاحظه بين قوسين، كنتمنى انها تفيدكم. بالنسبه للوصفه، غادي نديرو كاع هاد المكونات ديالنا، غادي نديروهم في واحد الكاس ولا غراف ولا ماغ. غادي نديرو فيه هاد المكونات ديالنا كاملين. بسم الله. كنوضعوا الحامض ونوضعوا عليه القرنفل والقرفه والقهوه. غادي نجيبوا الماء ساخن يعني درجه الغليان، وغادي نصبوه على هاد المكونات هذه. غادي نحركوا هاد المكونات جيدا. ملاحظه اخرى، الا كان عندكم عسل نحل طبيعي ممكن انكم تحليو هاد الوصفه بالعسل، راها كتجي رائعه. ما بغيتوش تحليوها راه تكتفيو بها غير بحال هكا تشربوها، راه كذلك كتجي رائعه ولذيذه. غادي نغطي عليها واحد تقريبا 3 دقائق بحال هكاك حتى ل5 دقائق، بما كيطلقوا دوك العناصر مع بعضياتهم، وكنشربوها بالصحه والعافيه. كنتناولوا الكاس الاول حتى اللي فيه الزكام وبغى يتعالج هاد المشروب، كيشرب الكاس الاول. الا ما بانتلوش النتيجه كيزيد الثاني والثالث، كيكون يعني ما كيبقى فيه حتى شي حاجه. كنتمنى ان الله سبحانه وتعالى يعافينا ويعافيكم ويشافي جميع المرضى، ولهلا يضركم في صحتكم. الى هنا كنتمنى لكم يوم سعيد والى اللقاء، وكنتمنى انكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع الناس ديالكم والعائله باش تعمل فائده على الجميع ان شاء الله. وكل شيء براه من الرواح، والى اللقاء.